تستحين انت؟ هذا الولد يبا عليك وانت تضحكي له؟ مو عيب؟ ماكو اسفه، شو يفيد الاسف؟ نسيت الاخلاق اللي علمتك عليهن؟ هيك تربيتي، هيك جزاتها، تباعين على الناس؟ ايش قلت لك انا من واحد يباع عليه شو تقولي له؟ انت لعد ما قلتي له انشب، ليش تضحكي له؟ نسيتي؟ يلا روحي دوري عليه، وينه؟ شو تسوي له؟ شو تسوي له من تشوفيه؟ شو تسوي له؟ يلا مش تشوفيني شلون؟ عب سز. يا تبريها تصعدين وحدك؟ يلا فوتي. انا بظهرك، شو تخافين؟ يلا 1 2 3. شو بس انت توقعين؟ يلا.